أول شيء في أشخاص طلعوا طالبوا بعقد على سنة الله ورسوله. فجأة صار عقد على سنة الله ورسوله ما عاد ينفع، صار بدهم لا مو هيك. لكن أول شيء الكومنتات وهن الناس اللي بيحبونا شو اخطبها اخطبها، تزوجها، اكتب كتابك عليها هيك. تمام. لنوه أول شيء لشغلة قبل ما أرجع أتبع العقد. طول عمركم تيجوا لعندي تقولوا لي موزو لا تترك إيناس بفرنسا، موزو لا تخلي إيناس عايشة لحالها بفرنسا، موزو هنيك في وحوش، موزو هنيك في ناس، خليها تحت جناحك. طلع موزو راح جاب إيناس من فرنسا وحطها تحت جناحه بألمانيا. تمام؟ أنا اللي جبتها وأنا اللي فوتها من الحدود وأنا اللي معيشها هون تحت جناحي، مو معيشها بمصرياتي، تحت جناحي بحمايتي. تمام؟ هاي البنت ما بتقدر تعبر ولا حدود إذا ما معها أوراق، حتى لو ما كان معها أوراق هلأ معها أوراق. تمام؟ حتى لو ما كان معها أوراق هلأ معها أوراق. تمام؟ تمام. الشرطة بهولندا وقفتنا ووثقت هذا الموضوع بالسناب أنا. هاي البنت لو ما عندها أوراق كانت شحطت من الحدود. تمام؟ تمام. نرجع لموضوع تاني. فوبيا. في وقت من الأيام أنا وهي البنت حبيبي فوبيا العز والزلم كنا فاتحين live وعم نعمل تمثيلية، يعني مشهد تمثيلي شلون إذا تعرض لشاب هي شلون رح تتعامل تبع الشرطة إذا بتتذكر. تبع الشرطة، يعني كنا عم نعمل مشهد تمثيلي إنه أنا إذا إجت لعندي بنت شلون رح أتصرف، وهي نفس الشيء إذا إجى لعندها شاب شلون رح تتصرف. فبهذا المشهد أنا لما هي غازلتني، لما هي غازلتني ضربتها على كتفها. تمام؟ فبضربتي هي على كتفها الشرطة كانت ورانا وزمرت، وأنا سكرت ال live وضليت يومين رايح أنا والبنت عند الشرطة. هل لو هي البنت ما عندها أوراق، بس ثواني بعد إذنك حبي، هي البنت لو ما عندها أوراق وأكلت كف مني والشرطة شافت ورحنا على المركز وشافوها تحت العنف وتحت التهديد وتحت القتل، بيتركوني أنا أطلع؟ لك لا، لو انا صح مهدد خوف وانا عم انضرب صارت عند الشرطة، فينا تحكي الشرطة وراي هنيك بعمل حالي لك لا، صرتي فت على المركز، انت فت على المركز وعطيتهم اوراقي انه انت مين. لا، وعطيناهم اثباتات من لايفنا ومن فيديوهاتنا انه نحن بنعمل محتوى، نحن بنقدم شغلات. هل الشرطة غبية واللي عم يطلعوا يحكوا اذكياء؟ الله ربك يا.